السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشيني جدا جدا. النهارده هنعمل غدا، هنعمل بانيه جميل جدا بطريقه مختلفه جدا جدا جدا. وهنعمل مكرونه، هنعمل مكرونه سباجيتي، وهعمل بطاطس محمره كده زي ما انتم شايفين. هعمل غدا جامد جدا وسريع، مش هياخد منك وقت نص ساعه بالظبط. انا طبعا العيال في المدرسه وانا مش عارفه، ما كنتش عارفه اعمل اكل ايه. لقيت عندي بانيه في التلاجة متبل كده، فقمت كده بسرعه. ده متبلاه يا جماعه، حاطه يا دوب بس ميه البصل وملح وفلفل اسود. تمام. بص البطاطس دي انا بقطعها بالبتاع دي، هما بيحبوها جدا بالشكل ده. يعني بطاطس الصوابع لما باجي احمرها غالبا في معظم الاوقات بقطعها بالشكل ده. البتاع دي رخيصه متوفره في كل حته يا جماعه، سعرها رخيص جدا، كانت تقريبا 3 جنيه ونص او 5 جنيه. هعمل لهم مكرونه سباكيتي دي السايبه. السايبه لا بتعجن ولا بتطلع وحشه ولا حاجه خالص، دي جميله وطالعه تحفه. تمام، دي اللي كانت موجوده عندي. عشان المكرونه عندي كام فص ثوم مفرومين وعندي بصلايه مفرومه. طبعا انا ولادي في المدرسه، ما عنديش حد ينزل وانا كسلت ان انا انزل، فطلعت كيس طماطم من الفريزر. وكان عندي دولت كده حاجات، قلت اعمل سلطه. تمام. وطبعا السلطه بحب ان انا اكلفها واحط عليها مثلا جزر واحط مثلا حاجات كتير وفلفل وكده، بس انا ده الموجود عندي دلوقتي. همشي حالي بيه، ولازم اخلص الاكل طبعا قبل ما العيال يرجعوا من المدرسه. ولازم اعمل اكل كده حاجه يعني صحيه كده ومفيده للعيال. خلاص، دي المكرونه البطاطس اهي جميله جدا، وجربها بالطريقه دي. والبتاعه ديت مش غاليه خالص. انا بحط في ميه سلق المكرونه بس معلقه ملح صغيره وشويه زيت. طبعا كنا بنعمل كده، بس انا قبل كده من زمان كنت بحطها ميه كده بس، فما كانت طبعا اوقات كتير بتعجن. تمام. شويه زيت كده وشويه ملح. طبعا انا في الحيل دي كلها هستغل كل البوتاجاز وكل الوقت ده، انا ما عنديش وقت. تمام، يعني انا ما كنتش فاضيه طول النهار بقى، عارفين شغل الشقه وكده، وما كنتش فاضيه، فبسرعه بسرعه وقت سرقني، فلازم اعمل الاكل يعني بسرعه. طبعا انا هنا انا حطيت ميه مكرونه تتسلق، حطيت المكرونه تتسلق. هنا الثوم والبصل انا هديهم كده ايه، تتبيله كده، هتبلهم كده، عارفه، هدبلهم سوري هدبلهم كده ان هم مثلا ايه يصفروا. تمام. ده للمكرونه. خلاص. وهنا ميه المكرونه برضو بتتسلق اهي، حطيت المكرونه. انا بقسم المكرونه يا جماعه، المكرونه كده بتبقى بالطول بقسمها 2، مش بحبها طويله قوي كده، بقسمها 2. حطيتها طبعا تتسلق اهي. المكرونه السايبه دي جميله جدا. ما تفتكرش بقى ان هي عشان سايبه او سعرها كده هي بتعجن ولا كده، هي الكيلو ب7 جنيه بس ما بتعجنش ولا حاجه خالص، دي جميله تحفه تحفه تحفه، جربيها يعني. خلاص. وبعدين الميزه بقى فيها ان النص كيلو بتلاقيه نص كيلو، الكيلو بتلاقيه كيلو، فاهماني؟ الكيس طبعا بيبقى 300 جرام، 250 جرام، 400 جرام، لكن دي لا، يعني الكيلو لما توزني كيلو بيبقى كيلو، مثلا نص كيلو بيبقى 500 جرام، نص كيلو. تمام. انا اوقات كتير جدا بجيب الاكياس، بس يعني ده اللي موجود عندي دلوقتي. طبعا احط حبه ملح. دي واحده ماجي يا جماعه، ودي معلقه من التلات بهارات بتاعتنا، ودي سنه بابريكا، لان انا حاسه ان الصلصه عندي مش هتبقى حمرا قوي. سنه بابريكا معلقه كده صغننه خالص، مش مليانه كمان، معلقه الشاي صغيره بس مش مليانه. واحده ماجي. التلات بهارات بتوعوتي، نص معلقه كده او معلقه مش مليانه. تلات بهارات اللي هو فلفل اسود وكمون وكزبره، انا بستخدمهم في كل الاكل دول. هتبقى كده طبعا البصليه مش هخليها تحمر. تمام. هحط عليها طبعا دي الطماطم، انا حاساها مصفره كده، مع اني انا مسبكاها وكانت حمرا، بس مش عارفه اللي معاد في الفريزر ده، يمكن عشان التلج ولا ايه. هنزل بالبهارات بتاعتي. واحده الماجي انا بحب كده ان انا افرفتها كده تمام. البابريكا بتخليها تحمر وبتخلي طعمها وشكلها حلو قوي. البابريكا اللي ما يعرفش يا جماعه، ده الفلفل الالوان الاحمر، الفلفل الرومي الاحمر قوي ده، هو ده البابريكا. تمام. هنا هحمر البطاطس، انا بستغل البوتاجاز كله، بستغل الوقت. طبعا المكرونه اهي انا سلقتها وصفيتها، دي في مصفى، حطها في مصفى. انا طبعا لقيت التقليه اللي انا عاملاها او الصلصه اللي انا عاملاها دي كتير قوي، فشلت منها شويه عشان انا عامله نص كيلو بس. لقيتها كتير قوي قوي، واحنا مش بنحب كده المكرونه يبقى فيها صلصه كتير قوي، فشلت منها كده ايه، قد كبشتين كده، ولو احتاجت هبقى ازودها مش مشكله يعني. ولو ما احتاجتش هينفعوكي في حاجه تاني، يعني انت فكري بالطريقه دي، فاهماني؟ طبعا انا بصور بايد وبقلب بايد كالعاده اسف يا بنات والله على الرغي ده، بس انا بحب اوصل المعلومه كده صح، يعني بحب اقولك كل حاجه بالتفاصيل ممله كده كده انا خلاص خلصت المكرونه.
هسيبها كده اوطي عليها خالص، يعني وطي عليها خالص وسيبيها كده دقيقتين. تمام، غطيها وسيبها كده دقيقتين. طبعا هنا اهو غسلت البطاطس سبتها تتصفى، سيبها تتصفى خالص. لما تكوني تحمريها سيبها تتصفى خالص، ومولعه على الزيت طبعا كده، زيت سخن بحمر على طول. بصي يا بنات ركزوا معايا في الحته دي، دول معلقتين دقيق بالمعلقه دي، مش مليانين، معلقتين دقيق. تمام، دي سنه شطه، ملح، التلات بهارات بتوعوتي، سنه صغيره الماجي نصها، يعني الماجي بتاعت الماجي نصها. تمام، هفرفتها كده كويس، فاهماني؟ كل دول التلات بهارات بتوعي يا جماعه، دول اللي عارفيني طبعا عارفين، اللي هو فلفل اسود، ملح، كمون، ملح ايه، فلفل اسود، كزبره، كمون. تمام، دول بستخدمهم في كل اكل. ودول بيضتين. حلو كده، جميل. طبعا هقلب البيضتين كويس كده مع بعض الاول، فاهماني؟ ودول التوابل دي، الخلطه ديت بعملها كده للبانيه، بتخلي البانيه تحفه، بتخلي البانيه رهيب. جربيها بالطريقه دي، بالله عليكي جربيها بالطريقه دي وقولي لي رايك فيها. البانيه طبعا ده انا متبلاه، كنت متبلاه من امبارح، فاهماني؟ دي ميه البصل، خلاص انا تبلته كده عشان كيلو، تبلته ببصلتين حلوين. ميه البصل دي خدي منها شويه الخلطه دي، فاهماني؟ وكملي بشويه لبن او شويه ميه، دي بتخلي الطعم تحفه. دي ميه بصل وبهارات، فاهماني؟ وشويه لبن، بدل ما تحطها لبن خالص او ميه او كده، يعني اللي عندك اشتغلي بيه يعني، بس انا بقولك دي طريقتي انا. طبعا البانيه ناس كتير قوي بتعمله بيقشر منها، الطريقه دي ما تخليكيش البانيه يقشر، يعني بيقشر اللي هو مثلا يبقى البقسماط والبيض ده لوحده، وتبص تلاقي مثلا حته البانيه لوحدها. لا، الطريقه دي تخليه متماسك كده، تخليه من بره مقرمش قوي ومن جوه طري جدا. الخلطه دي امشي كده عليها، يعني ايه يعني، سوري يعني بحذافيرها كده. هتاكلي احلى بانيه ممكن تاكليه في حياتك. الناس اللي بتحط البانيه في الدقيق الاول وبعدين تطلعه تحطه في البيض وبعدين تطلعه تحطه في البقسماط ويدوخوا نفسهم دوخين يا ليمونه كده، لا الطريقه دي احلى كتير قوي. وبرده الطريقه اللي بقولك عليها اللي هو الدقيق البيض البقسماط دي، لا بتخليه يقشر. بص ده اللي هو البقسماط الخشن، فاهماني؟ ده خشن جدا، بتروح تجيبيه كده من عند العطار او البقال، ده خشن جدا. ده انا لما رحت جبته قال لي اسمه كورن فليكس، هو قال لي كده والله العظيم، صدقيني. بحط عليه شويه دقيق او بقسماط التاني اللي هو الناعم، انا ما عنديش بقسماط ناعم، وبقول لك العيال في المدرسه. تمام، فحطيت شويه دقيق. لو حطيتيه لوحده اللي هو الخشن ده مش بيمسك في البانيه كويس، فاهماني؟ يعني لو حطيت اللي هو البقسماط الخشن ده مش بيمسك في البانيه كويس. طبعا هتشتغلي كده بالطريقه اللي تريحك، بس انا بقولك دي طريقتي. تمام، هتحطيها كده في البقسماط وهتدوسي عليها طبعا عشان يمسك فيها ده، فاهماني؟ عقبال ما البطاطس بتتحمر بتكوني انت خلصتي البانيه، عقبال ما البانيه يتحمر تكوني انت خلصتي السلطه. مشي حالك ورتبي الوقت كده، هي كل الحكايه فعلا ترتيب وقت. انا كده طبعا خلصت البانيه بتاعي. انا ما عملتش الكيلو كله يا جماعه، انا عملت على قدنا بس، انا عيالي كل واحد بياخد واحده، ما بيرضاش ياخد اكتر من واحده وحياه ربنا، يعني مش اللي هو بس يعني، لا هو كل واحد بياخد واحده ويقول الحمد لله كده كفايه. هما بيعتمدوا اكتر على السلطه، بيعتمدوا اكتر على المكرونه، على البطاطس المحمره، عشقهم طبعا، عشقنا كلنا يعني. تمام، انا كده حطيت زيت اهو في الصينيه بتاعتي او في الطاسه بتاعتي، وهحمر البانيه. طبعا وطي عليه شويه، ما توطيش، هدي النار عليه شويه، فاهماني؟ البطاطس هي بتتحمر. انا طبعا كده خلصت البانيه اللي هو عملته كده بالبيض والبقسماط. هروح اعمل على طول السلطه وهو بيتحمر كده. انا مش موطيه النار، انا مهدياها.
دي انا لسه حطاها دلوقتي، فهسيبها شويه عشان هي اكيد ما احمرتش. لو وطيتي عليه قوي هتبص تلاقيه مش مستوي، هتبص تلاقيه عمل القشره اللي بقولك عليها، مش هيبقى تمام يعني، وهيشرب زيت منك كتير. انا هو بعمل السلطه على طول كده، سيبها البانيه بيتحمر وبعمل السلطه على طول. انا عايزه اقولك في اقل من 10 دقايق كنت مخلصه يعني الحاجات اللي هي السلطه والبانيه والبطاطس، نص ساعه كله كان الاكل خلصان. انت لو رتبتي نفسك هتعملي ايه، دي التتبيله بتاعته وسنه ملح وخل وزيت، ده توابل السلطه بتاعتي. يعني ملح، فلفل اسود، كمون، كزبره، زيت، خل او ليمون. وانا برضو ما عنديش ليمون دلوقتي، ممكن ساعات بحط الاتنين، يعني ساعات كتير قوي بحط الخل والليمون، مفيدين جدا على فكره، مش مضرين يعني لو حطيت الاتنين. الخل بيدي طعم حلو للسلطه، والليمون بيدي طعم احلى طبعا. قلبيهم كويس وانزلي بيهم على السلطه. وانا كده خلصت الاكل وعيال لسه موجوش على وصول. خلي دايما تكون حاجات كده بسيطة عندك في التلاجة، علشان لو ما فيش حد او انت مش قادرة تنزلي وولادك في المدرسة او جوزك مش موجود او كده. مبدئيا انا جوزي ما بيروحش السوق يا جماعة، ما بيعرفش يشتري. كده الاكل بعد ما انا غرفته، البطاطس طلع تحفة. كان عندي اكياس كاتشب كده فضيتها على البطاطس. بص المكرونة مفلفلة ازاي، المكرونة مش معجنة ولا حاجة خالص. شايفة البطاطس حطيت عليها كاتشب كده، بص طالعة جميلة جدا وطالعة كده مقرمشة وحلوة قوي. ده البانيه، عايزه اقولك مقرمش جدا من بره ومن جوه طري جدا، جميل جميل. شايفه؟ لا عامل قشره ولا اي حاجه خالص. يا رب الفيديو يعجبكم وشكرا على المشاهده.